ترغيني، هذه الكلمة التي استعملها الأوروبيون لتسمية أجدادنا جميعا من الأندلس إلى الهند، الكل كان يسمى سرغيني. بالفرنسية مثلا نسمعها ساغازان، نجد هذه الكلمة في أسماء بعض المدن المغاربية كقلعة سراغنة في المغرب أو مدينة سرغين في الجزائر، وحتى في بعض الأسماء العائلية في المغرب وتونس والجزائر كبو سرغين كسرغين، هذه الأسماء موجودة. بل حتى في بعض العائلات الأوروبية كأدغيان دو ساغازان الكاتب الفرنسي أو سائق سيارات السباق ستيفان ساغازان مثلا، وطبعا نجد هذه الكلمة في أزقة غاماتويال كذلك. هناك مثلا اسم هذه الزنقة، زنقة لساغازان، لكن ما هو الرابط بين كلمة ساغازا والمسلمين؟ أها، سؤال مهم وقصته غريبة لكنها مشوقة. قيل أنها مشتقة من كلمة ساريخوني باللغة اليونانية الحديثة، وهي الأخرى مشتقة من الإغريقية القديمة. المؤرخ السويسري فيليب شاف يقول على أن الإغريق أطلقوا اسم ساريخوني على قبائل كانت مستقرة في سوريا، ثم تطورت التسمية بشكل أكبر وشملت كل قبائل وشعوب الجزيرة العربية والشام، ثم تطورت بعد بروز الإسلام وشملت كل الشعوب التي وصلها هذا الدين كالمصريين والأمازيغ والفرس، بل حتى بعض اليهود الذين كانوا يعيشون تحت الحكم الإسلامي. هناك كذلك نظرية غريبة بخصوص كلمة سرغيني، صاحبها هو رجل الكنيسة إزيدوروس هيسبالينسيس المعروف بعدائه للمسلمين، وسبب هذا العداء أنه كان حيا خلال نزول الرسالة على الرسول محمد عليه الصلاة والسلام، أي أنه عاصر ظهور النبي وعاصر كذلك ظهور الدين الجديد. إيزيدور في كتابه الإثيمولوجيا يقول التالي: فأما تعبير السرغينيين فهو آت من ادعاء أتباع محمد بأنهم أبناء سارة، ويقصد سارة زوجة إبراهيم عليهما السلام، لكن هم شعب يسكن الصحراء وهم من أبناء إسماعيل، نحن مخطئون عندما نناديهم سرغينيون. سرغينيون، هل هي من كلمة سرغوني اليونانية أم هي منسوبة إلى سارة زوجة إبراهيم؟ الله أعلم. المهم هي أنها مرتبطة بالمسلمين والأمازيغ والعرب والفرس والكرد والمصريين ودرب غلف وتزعرية وتزسفلة، أصلاً ما بعيدة غتازة. شوف، بكل صراحة ومن الآخر، السرغينيون هم كل من ينتمي إلى طائفة كحل الراس أمثالي وأمثالك، وحبذا لو تشاركون هذا الفيديو يا معشر السرغينيين مع باقي السرغينيين الذين تعرفون على وسائل التواصل التي صنعها الروم. في أمان الله، والله يستر. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفر.